السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ابن فلسطين منير الجعبري. إخواني الجزائريين، إن أعداءكم وأعداء بلادكم ينتظرون في الخارج حتى يتلاعبوا بأمن واستقرار بلدكم الطاهر، فكل العالم يشهد أن بلدكم بلد الرجولة والنخوة والعزة والكرامة. فإن سمحتوا للتافهين وأبناء الغرب والصهاينة أن يلعبوا ويزعزعوا أمن واستقرار بلدكم الطاهر، فكل أعدائكم ينتظرون في الخارج هذه اللحظة حتى يلعبوا باستقرار بلدكم. فأقول لكم يا إخواني الجزائريين، لا تسمحوا للأمريكان والصهاينة أن يزعزعوا أمن واستقرار هذا البلد، فكل العالم يشهد أن بلدكم بلد الرجولة وبلد النخوة وبلد العزة والكرامة. إن سمحتوا للتافهين وأبناء الغرب والصهاينة أن يزعزعوا أمن واستقرار بلدكم، فلا تسمحوا للتافهين ولا تسمحوا لأبناء الغرب والصهاينة. فالكل يعلم أن الغلاء في كل مكان، وكل البلاد يوجد فيها ارتفاع في الأسعار، حتى عندنا يوجد ارتفاع في الأسعار. فأقول لكم يا إخواني، لا تسمحوا للتافهين، فأنتم تنظرون إلى بلد سورية والعراق واليمن وفلسطين وبلاد العربية كانت بدايتهم في نفس هذا الموقف، فحافظوا على بلادكم وكونوا يدا من حديد، وتصدوا لكل من يفكر أن يتلاعب بأمن واستقرار بلدكم. فنقول لكم من أراضي فلسطين، نحن معكم وإلى جانبكم، وسنقول أمام العالم أننا نحن معكم وإلى جانبكم، وكل من يريد أن يلعب باستقرار وأمن بلدكم الطاهر بلد العزة والكرامة، فسنكون معكم يدا من حديد في وجه كل من يفكر أن يتلاعب في أمن واستقرار بلد الطهارة وبلد العزة والكرامة بلد الجزائر. إخواني الجزائريين، نقول لكم اليوم من أراضي فلسطين بإذن الله أن الله سيحفظ بلادكم من أعدائكم. فأقول لكم اليوم إن الكيان الصهيوني والأمريكان وكل بلاد الغرب يرتعدون خوفا منكم ومن الجيش الجزائري العظيم، لأنكم رجال وأصحابين مواقف ورجولة، وبلادكم الطاهرة تشهد عليكم وعلى رجالكم. فلا تسمحوا للتافهين أن يزعزعوا أمن واستقرار بلدكم، ولا تسمحوا لأحد أن يخرب هذا البلد الشريف والطاهر، فكلنا معكم.